الدراسة بفعالية، تحسين الذاكرة طويلة المدى. الإلهام لكل نجاحاتي في حياتي يأتي من جدي جورج. بدونه لن أتعلم كل الأشياء بفعالية كبيرة وأحقق كل النجاحات التي حققتها. ما تتعلمه هنا سوف يغير حياتك بشكل لا يقدر بثمن إذا قمت بتطبيقه على أرض الواقع. قم بتنفيذ هذه النصائح وسوف تنجح بالتأكيد. النجاح أمر لا مفر منه. تم إثبات النجاح. لقد قمت بتنفيذ هذه النصائح على وجه التحديد بشأن الأطفال المتبنين داخل نظام المدارس في كاليفورنيا. معظم النتائج التي غيرت حياتي كانت لعائلة واحدة. طالب بالصف الثالث من المفترض أنه كان كذلك، أعني أنه تم تصنيفها على أنها إعاقة في التعلم من اضطراب فرط الحركة ونقص الانتباه وصعوبات في الانتباه في المدرسة. أيضا أخت أكبر من الصف الخامس بمستوى قراءة في الصف الثالث، ومؤشرات على احتمالية التنمر والخجل من التعلم. عندما دخلت المنزل، رأيت عائلة محبة ولطيفة للغاية. رأيت صبيا يجذب الانتباه بأخذ قلم مدبب ليضرب نفسه على وجهه. صبي يأخذ مطرقة ويتظاهر بضرب نفسه. طفل يهدد بقتل نفسه في الصف الثالث. لكن لماذا؟ فهل هذا بسبب صعوبات التعلم؟ أقول لا. ما تعلمته في اليوم الثالث وجميع الأيام الأخرى. هذا الأخ والأخت هما طفلان رائعان تماما ومتخلفان أكاديميا فقط. من الواضح أن الصبي تعرض للتنمر أثناء وجوده في الصف الثالث لأنه لم يكن يعرف الحروف الأبجدية ولا يستطيع القراءة. من الواضح أن الفتاة عندما كانت في الصف الخامس كانت متأخرة في العلوم والرياضيات واللغة الإنجليزية، على وجه التحديد أكثر من عامين متأخرين في اللغة الإنجليزية. للأطفال بالتبني ركزت على اللغة الإنجليزية. عرفت من جدي ترتبط اللغة الإنجليزية بكل ما تتعلمه في الحياة. لا يمكنك التفوق في العلوم أو الرياضيات دون أن تكون قادرا على القراءة. كانت أظهر لهم كل يوم بحماس وأركز على القراءة والكتابة والتحدث معهم لأطول فترة ممكنة. كان الصبي يمر عبر الحروف الأبجدية ثم الأرقام، ثم يبدأ في قراءة الكلمات كلها في غضون 10 أشهر. كانت الفتاة تقرأ المقاطع وتكتب 10 مرات كل كلمة عثرت عليها، وكنا نتحدث عن كلمات غير معروفة لها. لقد قمنا بعمل جدول الضرب والقسمة. سنقوم أيضا بإضفاء الإثارة على تجربة التعلم من خلال مقاطع فيديو يوتيوب التعليمية. منذ اليوم الثالث لم أرى أي إعاقة فعلية لهذا الصبي. لقد كان دائما ذكيا للغاية ويعمل بجد ولطيفا في كل الأوقات. إذا كان المعلم أو الزملاء يتحدثون بلغة لا تعرفها، فلن تتمكن أبدا من الاهتمام بهم أيضا. أصل المشكلة كان أن هناك من يحتاج أن يجلس معه ويساعده على تعلم اللغة حتى يتمكن من التفاعل مع من حوله والتعبير عن نفسه في الحياة. حلمت به يقفز إلى الأمام أكاديميا، ولكن هذا التعلم استغرق وقتا. أود أن أقول أننا أوصلناه إلى مستوى الصف الأول أو الثاني عندما بدأ لا يعرف الحروف الأبجدية أو الأرقام. بالنسبة للفتاة، فقد تخطت مستوى في المدرسة للرياضيات، وذلك لأن تقدمها في الرياضيات سمح لها بتعلم المواد بشكل أسرع والتفوق على أقرانها. وهذا لا يقدر بثمن منذ أن بدأت تلك السنة الدراسية متخلفة أكاديميا وخائفة من التعلم. كانت تجلس وتتجنب التعلم. بدا الغش أفضل من التعلم. بعد 10 أشهر لقد تخطيت عاما في الرياضيات، وشاهدت مقاطع فيديو تعليمية على اليوتيوب عندما لم نكن معا، وبدأت في قراءة كتب نانسي درو الغامضة.
وبدأت تصرخ: أريد أن أكون امرأة في الطقس عندما أكبر. كان لديها الآن حلم. لقد تعرفت الآن على كونها ذكية وشخصا على رأس فصلها. كانت تعرف كيف تدرس الآن. مستقبلها الآن مشرق بالتأكيد. إنها تحلم بممارسة مهنة مجزية في الأوساط الأكاديمية لمتابعة الأرصاد الجوية. كان من اللطيف رؤيتها تحب شيئا أحبه أيضا. لقد تمكنت من إظهار نقاط قوتي في علوم الطقس بناء على تخصصي في الأرصاد الجوية. ولكن اعرض أيضا مقاطع الفيديو الرائعة الخاصة بها حول ما يجب فعله أثناء حدوث تسونامي والزلازل والحرائق وما إلى ذلك. أثارت مقاطع الفيديو شغفا بالتعلم وستقودها إلى الأبد إلى الاستعداد بشكل أفضل في الكوارث الطبيعية التي يمكن أن تحدث لأي شخص. الوجبات السريعة هنا هي: يمكن لأي شخص أن يفعل أي شيء يضعه في ذهنه أيضا. في بعض الأحيان نحتاج جميعا إلى القليل من المساعدة على طول الطريق. بالعقلية الصحيحة يمكننا تحقيق المستحيل. يمكننا تحقيق أحلامنا إذا وضعنا عقولنا عليها. يجب علينا ببساطة اتخاذ إجراءات تجاه هذه الأحلام. لكل الذين علمتهم، لقد طبقت نصائح جدي للدراسة الفعالة. أنا لا أصنف الأطفال على أنهم يعانون من مشاكل سلبية. هذه التسميات هي نبوءات ذاتية التحقق تعمل على تعزيز تلك التسميات في حياتهم. أن تعيق الناس عندما تفكر بهم بشكل أقل. لقد رأيت إمكاناتهم ومن هم في أعماقهم. أنا لا أحكم، أنا فقط أعلم. أنا أدعم. سأكون هناك من أجلهم. هذا هو كل ما يحتاجونه. إنهم فقط بحاجة إلى معرفة أنك تهتم. إنهم فقط بحاجة إلى وقتك. كما يقول الجد دائما: الأطفال ليسوا سيئين، في بعض الأحيان يقومون بأشياء سيئة. لا ينبغي لنا أن نطلق على الآخرين تسميات سلبية. وبدلا من ذلك يجب علينا تمكين الآخرين ورؤية إمكاناتهم. اقرأ واكتب وتحدث عنها. للدراسة بفعالية. والأهم من ذلك أننا ركزنا على القراءة والكتابة والتحدث عن الموضوعات التي كنا نتعلمها. كلما قرأنا وكتبنا وتحدثنا أكثر، كلما تعلمت أكثر اليوم وعلى المدى الطويل. وبناء على هذا التصور، فأنا مؤمن بشدة بأن الأشخاص الأذكياء يتحدثون مع أنفسهم. من خلال التحدث بصوت عال إلى نفسك، فإنك تسمح لنفسك بتعلم المعلومات بشكل أعمق وفهمها بشكل أفضل. الاستمتاع والحماس مهم، كما أنك تتعلم بشكل أكثر فعالية عندما تستمتع. ولهذا السبب فإن التعلم على اليوتيوب لا يقدر بثمن. تنفتح عيناك على الأشياء الدنيوية من حولك بطريقة ممتعة من مقعد مدربك. يوتيوب لا يقدر بثمن ومجانية. ولهذا السبب أيضا أحب موقع medium.com. تبلغ تكلفته $5 شهريا، ويقدم محتوى لا نهاية له قابل للقراءة يتم تشغيله لك ككتاب صوتي. قوة الكتابة 1.0x لكل منهما. في المدرسة كانت أكره دائما كتابة كل منها 10 مرات. بالنسبة لصف التاريخ للصف السادس، كانت أختار الذهاب إلى الحمام لتجنب قضاء وقت هادئ في القيام بذلك. في الصف الثامن، لم أتمكن أبدا من فهم السبب الذي يجعل أحد المعلمين المفضلين لدي، السيد بوث، يجعلنا نعاني من خلال كتابة 10 أضعاف كل كلمة في فصل اللغة الإنجليزية. لقد علمني جدي القدرة على الكتابة بمعدل 10 أضعاف لكل منهما. وأوضح ببساطة، ولأول مرة في حياتي،
أن كتابة واحد صفر إكس كل مرة تجبر عقلك على تعلم المادة وتخزينها كذكريات طويلة المدى حتى لا تتعلمها اليوم بشكل مؤقت فقط، ولكن تعلمها أيضا على المدى الطويل إلى الأبد. هذه النصيحة هي أن الكتابة تسمح لك على وجه التحديد بتخيل الكلمات على الورق، فهو يتيح لك اكتساب ذكريات طويلة الأمد وتعلم كل شيء كذكريات طويلة الأمد. هذا العام فقط قمت بزيارة اتشس الخاص بي وقلت مازحا إن السيد بوث كان فظيعا للغاية، لقد جعلنا جميعا نعاني من خلال الكتابة واحد صفر إكس كل يوم. الآن أقوم بالتدريس وأجعل أطفالي يعانون من الكتابة 10 مرات كل يوم طوال اليوم. اليوم لا يقوم السيد بوث بتدريس اللغة الإنجليزية للصف الثامن، وهو مدير مدرسة دبوز في مدرسة الثانوية. لم يشرح لي أحد من قبل قوة كتابة واحد صفر إكس لكل منهما، باستثناء الجد. إذا لم يفعل ذلك أبدا فلن تكون الحياة كما كانت أبدا. ربما لم أتعلم أبدا كل ما تعلمته، ربما لم أتمكن أبدا من تحقيق كل النجاحات التي تحققت، ربما لم أتمكن أبدا من التغلب على العقبات التي كان علي التغلب عليها، ربما لم أقم بتعليم الآخرين أبدا كيفية القيام بالشيء نفسه، وربما لم يتمكن الآخرون من التغلب على مصاعب حياتهم، كل ذلك كما أفعل كل يوم. قوة هذا كله تغير الحياة ولا تقدر بثمن. أحب المزاح، لكن انتظر، هناك المزيد. الكتابة هي الطريقة التي نجوت بها أو تفوقت بها في دروس حساب التفاضل والتكامل. لقد نجوت دائما من حساب 1 وحساب 2 والمعادلات التفاضلية، ولكن أتقن الحساب والإحصائيات متعددة المتغيرات. عندما رأيت زميلتي في الغرفة تنفذ نصائح دراسية سيوافق عليها جديا، لقد سارعت لتقليدها. لقد أثمرت جهودي وساعدتني على التفوق على الآخرين أو ببساطة البقاء على قيد الحياة في الفصول الدراسية. هذا الإجراء الذي قامت به شمل: أعد كتابة ملاحظاتك قبل الامتحانات. كيف تدرس الرياضيات؟ واحد صفر إكس لكل منهما لن ينجح. ما ينجح هو إعادة كتابة ملاحظاتك قبل الامتحانات لتضمين هذه المعلومات في عقلك على المدى الطويل. بهذه الطريقة، كما كان يقول جدي، من خلال كتابة الأشياء تكتسب ذاكرة التصور هذه ومستوى أعمق من الفهم. يسمح لك برؤية الكلمات الموجودة على الورق في دماغك. يمكنك تصور ما تكتبه عندما تنظر للأعلى وتفكر. يبدو الأمر كما لو كانت تقرأ كتابا، وتتخيل القصة كما لو كانت حقيقية. ترى كل الأشياء التي يصفها المؤلف. ترى الأوراق والسيارة، وكيف سقط القلم الرصاص الأصفر من الطاولة. انخفض ببطء نصف المستخدمة. بإمكانك رؤيته. يبدو حقيقيا في عقلك. كل التفاصيل. تصور ما تقرأه. وكما اعتاد الجد أن يقول، إن أفضل طريقة للتعلم والقراءة هي تصور كل ما يحدث في القصة كما لو كان حقيقيا. حجم الكتابة والتباعد مهم. نعم، نحن نعلم الآن أنه لكي ندرس بفعالية يجب علينا أن نقرأ ونكتب ونتحدث عن الأشياء. أحب دائما أن أقول: أن تفعل الأشياء بشكل أفضل، افعل ذلك مبكرا وفي كثير من الأحيان. تأكد من الاستمتاع بعملية التعلم. أعد كتابة الملاحظات أو اكتب الأشياء 10 مرات لكل منها. هل تصور كل ما تقرأه وتتعلمه؟ ومن المهم أيضا ألا تغلق عقلك أمام التعلم عن طريق الكتابة الصغيرة جدا، أو الكتابة على الورق بخطوط، أو الكتابة على الأوراق بخطوط متباعدة بإحكام.
من خلال الكتابة الصغيرة لن يتمكن عقلك من تصور المعلومات أيضاً، ولن تتمكن من تعلم المعلومات بشكل فعال. عندما أعيد كتابة ملاحظاتي، أكتبها كلها على ورق الطابعة. أضع كل ذلك في غلاف مقاوم للماء تم شراؤه بسعر $1.25 من شجرة الدولار. أكتب الرسوم البيانية الخاصة بي، وأرسم الأسهم التي تربط بين الأشياء، وأبرز المعلومات من أجل المتعة. الناس طوال حياتي كانت أراهم يحدقون بي بارتباك وحكم محتمل. لم يتمكنوا من فهم سبب تدوين الملاحظات بهذه الطريقة. ولكن مرة أخرى كتبت الملاحظات بهذه الطريقة لأن الجد يعرف الأفضل، وقد أثبتت أن ذلك يسمح لي بالتعلم بشكل أكثر فعالية على المدى الطويل. بناء قدرتك على الدراسة لساعات طويلة. وكما يقول الجد جورج، إذا كانت ترغب في التعلم والتفوق أكاديمياً، فيجب عليك بناء قدرتك على الدراسة لساعات طويلة. ما يميزك عن الآخرين هو قدرتك على التعلم. مع الوقت والممارسة، يمكنك التعود على الدراسة لساعات أطول، مما سيساعدك على استهلاك كمية أكبر من المعلومات مقارنة بمن حولك. إذا كانت ترغب حقا في التفوق في الحياة، قم ببناء ثباتك. بناء المثابرة الخاصة بك. بناء مرونتك. قم ببناء قدرتك على الذهاب إلى أبعد الحدود وفعل المزيد. عش أفضل ما في الحياة. تبذل قصارى جهدك. لا تخجل من العمل الشاق. افعل كل ما بوسعك من أجل الأشخاص والأشياء المهمة بالنسبة لك. لكي تتفوق في الحياة، عليك أن تخصص وقتاً. أنصحك بتغيير طريقة تفكيرك. بدلاً من التركيز على ذلك، ركضت إلى أعلى التل 5 مرات، يجب عليك التركيز على حقيقة أنك ركضت أعلى التل عدة مرات لمدة 30 دقيقة. من خلال تحديد أهدافك بناء على أطر زمنية وتخصيص الوقت اللازم لتحقيقها، سوف ينتهي بك الأمر إلى فعل المزيد. سوف ينتهي بك الأمر إلى تحقيق المزيد. بل قد تفاجئ نفسك وتحقق ما يراه الآخرون مستحيلاً. الدراسة بكفاءة، العمل بذكاء وليس بجهد أكبر. في المدرسة الثانوية، درست 10 ساعات في الليلة التي سبقت امتحاني للحصول على 79 درجة. درس صديقي أقل من 2 ساعات للحصول على 82. كنت أشعر بالانزعاج. لماذا لم يوصلني كل جهدي إلى أي مكان؟ لقد كان دائما عاملا مجتهدا. أنا أتفوق بسبب العمل الجاد والتفاني في كل ما أقوم به. في أكاديمية جامعة ولاية نيويورك البحرية، ولأول مرة أعجب بي شخص ما لنفس الشيء. كنا جميعا نجري اختبارا في مفاهيم الأرصاد الجوية. نظر الجميع إلي بالمثل بشكل غريب بسبب ملاحظاتي. سألت إحدى الفتيات بحسد: كيف نجحت في هذا الامتحان دون أن تدرس على الإطلاق؟ إجابتي هي أنني أقوم بتدوين الملاحظات في الفصل. في المستوى الأعلى من السيرة الذاتية، صف الفيزياء، أمضى معلمنا كل الفصل في الكتابة على السبورة لتعليمنا المواد. أنا متفوق في الكيمياء لأن جدي علمني الكيمياء وعلمت أنني أحبه، لكنني أيضا أقوم بتدوين الملاحظات وإعادة كتابتها. أثنى معلمنا قائلا: أليسا، لقد قمت بأفضل ما في هذا الاختبار، وكان أدائك أفضل من الآخرين بشكل عام. لماذا يقضي الطلاب حياتهم وهم يشاهدون المعلم وهو يكتب ويكتب ويكتب كل الفصل على السبورة، وتتوقع أن تتعلم كل شيء دون كتابة أي شيء؟ قد يكون الجهل، قد يكون الكسل، ربما يكون الأمر كذلك أنهم لا يفهمون قوة كتابة الأشياء.
إذا اجتهد الآخرون في تدوين الملاحظات أو إعادة كتابتها قبل الامتحانات، هم أيضاً سيتفوقون في فصولهم الدراسية مع الحد الأدنى من الدراسة أو عدم الدراسة. بشرى سرة لك، يمكنك تنفيذ كل هذا الذي استغرق أكثر من جيل لممارسته وتعلمه. لا يقدر بثمن. الحفاظ على عمليات التعلم النشط. بدلاً من مجرد القراءة وتسليط الضوء على المادة، انخرط في المادة بشكل أعمق من خلال تقنيات التعلم النشط، من خلال تلخيص المحتوى وشرحه وتعليمه لشخص آخر. اقرأ واكتب وتحدث عن كل شيء دون ملاحظات. إعادة كتابة الملاحظات. التكرار يساعدنا في تعلم الأشياء. نعم، أنا أكرر وألخص النصائح التي لا تقدر بثمن لك عمداً. الذكاء ليس القدرة على تخزين المعلومات، بل هو معرفة مكان العثور عليها. شرطة ألبرت أينشتاين. بالتأكيد، نحن جميعاً نعرف الكثير من الأشياء. نحن جميعاً قديرون ونعلم كل ما يجب معرفته. في الواقع، الذكاء الحقيقي ليس هو ما تعرفه، بل يعتمد على قدرتك على العثور على إجابات لما لا تعرفه. لن نعرف كل الإجابات في الحياة، ولكن كما يحب الجد أن يقول، مع بعض الأبحاث هناك إجابة لمعظم كل شيء. كن باحثاً رئيسياً في الحياة. تعرف على كيفية العثور على معلومات وإجابات موثوقة لأسئلتك. فت كل ما تتعلمه. تعلم كل ما تعرفه ممن هم أكثر حكمة منك. في الواقع، الذكاء الحقيقي ليس هو ما تعرفه، بل يعتمد على قدرتك على العثور على إجابات لما لا تعرفه. لن نعرف كل الإجابات في الحياة، ولكن كما يحب الجد أن يقول، مع بعض الأبحاث هناك إجابة لمعظم كل شيء. كن باحثاً رئيسياً في الحياة. تعرف على كيفية العثور على معلومات وإجابات موثوقة لأسئلتك. فت كل ما تتعلمه. تعلم كل ما تعرفه ممن هم أكثر حكمة منك. تعلم من الخبراء. تعلم من الخبراء الذين حققوا بالفعل النجاحات التي تحلم بها. إذا كانت ترغب في التفوق في الرياضة، تعلم من الأولمبيين. تعلم من الأفضل في العالم. لماذا أحب التعلم من جدي؟ وهو خبير في الفيزياء والكيمياء والرياضيات والهندسة. لقد خدم بإخلاص في الجيش وكمدرس للفيزياء لعدة عقود. يمكنك أن تقول بمجرد مقابلته أنه الأفضل على الإطلاق. إنه أفضل معلم رأيته في حياتي. لقد علمني كل ما أحتاج لمعرفته حول الدراسة الفعالة، الهندسة، وعلم المثلثات، والكيمياء، والفيزياء، والحياة. تنظيم المعلومات وربطها بأشياء أخرى تعرفها. والنقطة المذكورة أعلاه كانت للتوضيح أيضاً، نحن في الواقع نعرف الكثير من الأشياء. نحن مدهشون. نحن نعرف أكثر مما تعتقد. كما يقول الجد جورج، عندما تتعلم شيئاً جديداً، سوف تتعلم المعلومات بشكل أفضل عندما تقوم بتكوين قائمة وتنظيم المعلومات وإنشاء روابط داخل عقلك تربط المعلومات الجديدة التي تعلمتها بالأشياء التي تعرفها بالفعل. ومن خلال إنشاء هذه الروابط، والمعروفة أيضاً بمقارنة الأشياء ومقارنتها، فإنك تسمح لنفسك بتعلم الأشياء بشكل أكثر فعالية، وكذلك تعلمها إلى الأبد. استخدم أساليب الاستذكار الممتعة لحفظ الأشياء. يستخدم الناس أساليب تقوية الذاكرة لحفظ الأشياء، لأنها يمكن أن تكون ممتعة وتخلق مقارنات وتبسط المعلومات حتى تتمكن من حفظها بشكل أسهل. الحفظ من خلال التكرار. تذكر كيف أن القراءة والكتابة والتحدث عن الأشياء في وقت مبكر وغالبا ما تعمل على تحسين تعلم المعلومات على المدى الطويل.
من الجيد أن تحفظ الأشياء على المدى القصير عندما لا يكون لديك ورقة أو قلم يمكنك تكرار الكلمات والعبارات في عقلك أو بصوت عال لفظياً. هذه نصيحة رائعة في المعسكر التدريبي العسكري. لقد تعلمت الكثير من الحقائق الممتعة بسرعة وتحدثت بكل حزم عندما صرخ كادرنا علينا للتحدث عن هذه العناصر المعرفة. المشكلة الوحيدة هي أنني اليوم لم أتمكن من إخبارك بنصف ما حفظته منذ فترة طويلة. ربما كان علي أن أستمع إلى جدي وأكتب كل شيء. هذا أو ربما لم يكن لدي الوقت لذلك. يمكن للجيش تحسين تعلم معلومات المعسكر التدريبي من خلال تعزيز التعلم طويل المدى طوال الوقت هناك. وبغض النظر عن ذلك، فقد أظهر لي الجيش قوة الحفظ من خلال التكرار، قوة تذكر الأسماء. وكما كان يقول ديل كارنيجي، فإن معرفة اسم شخص ما هو أحد أهم الأشياء التي ستتعلمها عندما تقابله. تأكد من استخدام هذه النصيحة لحفظ أسماء الأشخاص الذين تقابلهم في الحياة. يشعر الجميع بالتقدير والقيمة عندما تتذكرون أسماءهم وتقولونها كثيرا. تعلم وتدرب مبكرا وفي كثير من الأحيان. إذا كانت تريد أن تتعلم، إذا كانت تريد ممارسة الرياضة، إذا أردت أن تتفوق في الحياة، هناك شيء واحد يجب عليك القيام به: تدرب على كل شيء مبكرا وفي كثير من الأحيان. الأمر كله يتعلق بالوقت. كلما تعلمت أو فعلت بشكل متكرر، كلما تعلمت أكثر من خلال قوة التكرار. كلما نظرت إلى المعلومات بشكل أسرع، كلما تمكنت من إتقانها بشكل أسرع. كل شيء يسير جنبا إلى جنب. لا يضر النوم على الأشياء التي تتعلمها وتفعلها وتمارسها. أحب أن أعتقد أنني أتعلم أثناء النوم. أنا أتصور. أنا أفكر. أنا أتعافى. أستيقظ نشيطا وأعدادا كبيرة أفضل مما كانت عليه عندما ذهبت إلى النوم. تصور النجاحات. هل سبق لك أن رأيت رياضيين يتخيلون رياضتهم أو حدثهم قبل أن يمارسوه؟ كرياضي، أفعل هذا أيضا. أوصي به لكل من يرغب في تقديم أداء أفضل أكاديميا ورياضيا وفي الأحداث المهنية. أدرك التفاصيل ولكن افهم المفاهيم. تأكد من الاهتمام بالتفاصيل لتحقيق تفاصيل ما تتعلمه. لكي تتفوق في الرياضة، عليك أن تتفوق في تنفيذ الأشياء الصغيرة. يجب أن تتفوق في تنفيذ التقنية والتفاصيل التي قد تمر دون أن يلاحظها أحد من قبل الآخرين. والأهم من ذلك، فهم الموضوعات والمفاهيم الشاملة التي تصفها المادة. فهم الغرض والفكرة الرئيسية. ما هو الغرض والدروس المستفادة من قراءة هذا المحتوى؟ ما هي النقاط الرئيسية التي يجري تقديمها؟ عادة ما يتم إدراج ذلك في العنوان والفقرة الأولى والفقرة الأخيرة وجدول المحتويات. تأكد من تركيز انتباهك على هذه الأقسام من أي كتابة أدبية. اختبر نفسك. في العصر الحديث، هناك اختبارات موحدة مفرطة لا توفر بالضرورة تقييمات دقيقة للذكاء. تأكد من اختبار نفسك استعدادا للامتحانات. إذا قمت باختبار نفسك، فراجع الإجابات التي اخترتها بشكل غير صحيح، وأعد إجراء الاختبارات مرارا وتكرارا. يمكنك تحسين درجاتك والتفوق على أقرانك. ولكن كما وصفنا أعلاه، فإن طريقة الدراسة هذه ليست سوى نصيحة تعليمية قصيرة المدى. نعم، قد تتفوق في الاختبار، ولكن من المحتمل أنك ستنسى هذه المعلومات بحلول العام المقبل إذا لم تقم بتنفيذ النصائح الأخرى الموضحة أعلاه. ولهذا السبب رأيت أن الاختبارات الموحدة مضادة للإنتاجية. إنهم يعلمون شبابنا كيفية اجتياز الاختبار،
وليس كيفية تعلم وفهم المحتوى إلى الأبد. ماذا عن المحامي؟ خدعة المبيعات الذهنية. هل أنا ذكي؟ هل أدرس بفعالية؟ هل يمكنك التخمين بشكل صحيح؟ هل أنا متقدم للاختبار الموحد بشكل ممتاز؟ الإجابة الصحيحة هي لا. على الرغم من أنني ذكي وفعال للغاية في الدراسة وتفوق الفصول الدراسية في المدرسة، أنا لست جيداً في الاختبار الموحد. أستطيع أن أحفظ المعلومات بسرعة وأقوم باختبارات ممتازة، لكن الاختبارات الموحدة أود أن أدرسها بلا توقف للحصول على درجة متوسطة إحصائياً. وذلك لأنه يجب عليك التحدث بلغة الاختبار. هل هذا يعني أن الاختبارات الموحدة هي مؤشر جيد على معدل الذكاء؟ لتحقيق أفضل أداء في الاختبارات الموحدة، يجب عليك الإجابة بالطريقة التي يريدون منك الإجابة بها. غالباً ما أكون مفصلاً للغاية وأفكر في كل وسيلة. لا أنهي الامتحانات في الوقت المناسب. أنا مجبر على بذل قصارى جهدي لإجراء تخمينات عشوائية على جميع الأسئلة التي لا أتمكن من الإجابة عليها. تخمين باء واو دل. إذا كانت مثلي، عندما لا تتمكن من إنهاء الاختبار الموحد، حدد بي أو دي بناء على كل أبحاث حياتي والتي تتضمن اختبار سات واو، فإن بي أو دي هو الأكثر احتمالاً إحصائياً. أفضل طريقة هي اختيار بي لجميع الأسئلة النهائية أو دي لجميع الأسئلة التالية. بهذه الطريقة الحظ لا يؤثر على النتيجة. يمكنك بخلاف ذلك تحديد B.D.B.D عن طريق الخطأ، ولكن الإجابة بعد ذلك هي D. نعم، لديك فرصة 1 من 5، لكن إحصائياً B أو D سيمنحك نقاطاً مجانية إحصائياً في كثير من الأحيان دون الحاجة إلى قراءة السؤال فعلياً. يمر بعض الأشخاص باختبارات موحدة صعبة مثل اختبار السات الذي يضيق نطاق الإجابة ثم يخمن الكثير من الأسئلة. أفضل طريقة للذهاب هي ممارسة الاختبارات الموحدة في وقت مبكر، وفي كثير من الأحيان من خلال التكرار. الحصول على قسط كاف من النوم. تذكروا أن النوم يساعدك على التعلم بشكل أكثر فعالية. يساعدك على تصور وتعلم الأشياء أثناء نومك. أقوم بأداء أفضل في الامتحانات حيث أدرس وأتوقف عن الدراسة والنوم، ثم أعطي الأولوية للدراسة في الصباح في الغالب عندما يكون عقلي أكثر نشاطاً وجاهزاً للتعلم. سوف تتعلم أكثر وتكون أكثر إنتاجية في الصباح. نم جيداً. يسمح النوم لجسمك باستعادة المعلومات ودمجها في الذاكرة طويلة المدى. تأكد من حصولك على نوم جيد لتعزيز التعلم والإنتاجية. من الناحية العلمية، أستمتع بالنوم من 7 إلى 8 ساعات في المرة الواحدة عند الاستيقاظ حتى شروق الشمس، أو النوم لمدة تتراوح بين 15 دقيقة إلى ساعة واحدة، أو النوم لمدة 4 ساعات قبل قضاء الكثير من الوقت مستيقظاً. تعتبر قيلولة منتصف النهار التي لا تعيق دورات نومك الطبيعية مفيدة للتعافي والحياة الصحية، لذا لا تخف من جلسات القيلولة التي تزودك بالوقود بعد الظهر. السيطرة على التوتر. يمكن أن يتداخل التوتر مع التعلم والذاكرة. تدرب على تقنيات إدارة التوتر لتسمح لنفسك بالتعلم بشكل أكثر فعالية. يجادل البعض أيضاً بأن التوتر يمكن أن يسبب لك الدافع الذي تحتاجه للتعلم والعمل بجدية أكبر. وبالتالي فإن هذا الأمر يتعارض تماماً مع البديهة. فقط افعل ما تراه أفضل. أنا شخصياً أتجنب الضغوطات وأتجاهلها، وبدلاً من ذلك أركز على البقاء متحفزاً. تناول الطعام بشكل جيد وممارسة الرياضة.
تناول نظام غذائي صحي وممارسة التمارين الرياضية بانتظام لتحسين الذاكرة والوظيفة الإدراكية حتى تتمكن من التعلم بشكل أكثر فعالية في حياتك اليومية. هل أفضل ما يمكن عمله بالنسبة لك؟ يختلف أسلوب التعلم لدى الجميع. قم بتجربة تقنيات مختلفة للعثور على ما يناسبك. اتبع النصائح الموضحة لتحسين فاعليتك في الدراسة وتعلم الأشياء، ليس فقط على المدى القصير، بل مدى الحياة. التعلم على المدى الطويل لا يقدر بثمن. يجب أن يكون هذا هو الهدف. من خلال تعلم الأشياء إلى الأبد، يمكنك تحقيق النجاح الأكاديمي بسرعة أكبر. يتيح لك التعلم على المدى الطويل تحقيق النجاحات التي لم يكن من الممكن تحقيقها بطريقة أخرى. تأكد من البقاء متحفزاً والتعلم بشكل أكثر فاعلية من خلال القراءة والكتابة والتحدث عن كل ما تتعلمه. سيساعدك تنظيمه أيضاً على رفع مستوى التعلم والفهم على المدى الطويل. شموب. أداة الدراسة المفضلة لدي هي شموب. أحب الطريقة التي يقوم بها شموب بش الكوميديا في تصوير واضح ودقيق للغاية لقراءات معقدة للغاية. تضمنت قراءاتي المفضلة الدروس المستفادة من قراءات الأساطير اليونانية مثل الأوديسة، بالإضافة إلى الحراس الذين يمكنك يوتيوب للحصول على صور قصص هزلية صوتية ومرئية. من الدروس المستفادة التي تذكرها إلى الأبد ما يلي: يحصل الناس ثم يستمرون دائما في الرغبة في المزيد. الآن لست متأكدا من مصدر هذا الاقتباس بالضبط، لكنني أعتقد أنه كان من الأوديسة بعد المغامرات عبر البحار عندما كان الجميع على الطاولة يأكلون بشراهة. القراءة المفضلة لي. هل لاحظت كيف حفظت الاقتباس بناء على الصور التي سبقتها؟ استمتع. التعلم سريع وسهل عندما تستمتع به. لا تخف من إضفاء الإثارة على تجربة التعلم الخاصة بك مع القليل من المرح والكوميديا. تعمق في المواضيع واستمتع بالعملية. تخيل أن القصة عبارة عن مقطع فيديو يتم تشغيله في رأسك أثناء قراءتك. شاهد المواقع واشعر بالمشاعر التي تأتي من القراءة. كن حاضرا واستمتع بالرحلة. المقالة أعلاه مخصصة لجدي المذهل الذي يؤثر إلى الأبد على حياتي وعلى حياة الآخرين. إنه دائما يقتبس من ألبرت أينشتاين، لذا إليك اقتباس آخر يجب علينا جميعا أن نجسده. تعلم إلى الأبد. انشر الحب إلى الأبد لمن حولك. عش أفضل ما في الحياة. تتمتع كل يوم. جاءت اقتباسات ألبرت أينشتاين على نطاق واسع من أسرار الكون وتضمنت: أنا أؤمن بالحدس والإلهام. أشعر أحيانا أنني على حق. أنا لا أعرف أنني. والشيء المهم هو أن لا تتوقفوا عن التساؤل. الفضول لديه سبب خاص بها للقائمة. هناك طريقتان فقط لتعيش حياتك. واحد هو وكأن شيئا هو معجزة، والآخر كما لو أن كل شيء معجزة. الحياة مثل ركوب الدراجة. لتحافظ على توزانك يجب أن تواصل التحرك. على الرغم من أنني شخص وحيد نموذجي في الحياة اليومية، إلا أن وعيي بالانتماء إلى المجتمع غير المرئي لأولئك الذين يسعون جاهدين من أجل الحقيقة والجمال والعدالة قد حفظني من الشعور بالعزلة. لا يمكن للعلم أن يزدهر إلا في جو من حرية التعبير. أنا أتحدث مع الجميع بنفس الطريقة، سواء كان رجل القمامة أو رئيس الجامعة. أنا يهودي بالتراث، وسويسري بالجنسية، وبالتركيب إنسان، وإنسان فقط، دون أي ارتباط خاص بأي دولة أو كيان وطني على الإطلاق. إذا أردت أن تعيش حياة سعيدة، فاربطها بأهداف وليس بأشخاص.
لا يمكننا أن نحل مشاكلنا بنفس التفكير الذي استخدمناه عندما أنشأناها. قليلون هم الذين يرون بأم أعينهم ويشعرون بقلوبهم. الجميع عبقري. قليلا إذا حكمت على السمكة من خلال قدرتها على تسلق الشجرة، فإنها ستعيش حياتها كلها معتقدة أنها غبية. لقد واجهت الأرواح العظيمة دائما معارضة عنيفة من العقول المتواضعة. الخيال أكثر أهمية من المعرفة. المعرفة محدودة. الخيال يحيط بالعالم.